احنا اكدنا المهمه بتاعتنا ودرسناها وتفهمناها كويس جدا. احنا هنأمن قناه السويس بكل ما نملك من قوه وامكانيات. احنا مش هنسمح لحد يضيع جهدنا وحلمنا. قواعد الاشتراك معلومه للجميع، نفذوها بكل حذر، اضربوا بكل قوه وبكل قسوه وبلا رحمه كل من تسول له نفسه محاوله افساد فرحه المصريين. انا عايز اقول لكم هتفخروا لانكم كنتم ضمن عناصر التامين اللي حمت وامنت حلم المصريين. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر.